مسكينه كاتلين لك عمليات التجميل. قلت لها مسكينه ما عندك فلوس، وهاي الحقيقة. ما حد يتنمر ويعلق ويحكي غير اللي ما عنده فلوس تسوي واللي غيرانه. اللي راضي بخلقة رب العالمين ما يقعد يتنمر ولا يعير الناس، صح لو لا؟ أنا حبيت أوضح للناس اللي تحبني، لأنه أكو ناس أنا أحبها وأحترمها وتحبني وأحبها، وأني ما قلدت على الفقير، وبعمري بحياتي ما أقلد على الفقير. بعدين الفقير مو فقير المال، فقير العقل، فقير اللسان، اللي ما يعرف يعبر ولا يعرف يحكي ولا يعرف شلون يتصرف ويا الناس. احنا بالنهاية بشر، واني لا هذا البرنامج ولا كنوز الدنيا ولا متابعين ولا مشاهدات يغيروني. وقت اللي اني عقلي يقول لي ردي، بعدين اني برج العقرب، اني امشي على عقلي، مزاجية. عقلي يقول لي ردي ردي، عقلي يقول لي طنشي طنشي. انسانة اني بالاخير. حبيت اني اوضح لانه اني بعمري بحياتي لا اذم ولا احكي على انسان ولا اعير انسان، واحبكم.